السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسمة بوسيل أخيرا كتخرج على الصمت ديالها ب story في انستغرام منذ لحظات كما كتشوفوا معايا في الصورة، وكتبات باللي احترام العشرة كيبدا باحترام المشاعر ديال الغير، بالذات الا كان شي واحد كان سبب رئيسي في خراب بيتك وفي هدم حياة ولادك. والسبب في هاد story ان الطليق ديالها تامر حسني كيحيي حفل زفاف مديرة الأعمال ديالو هالة. هنا صورة أخرى ديال واحد ال post حطو تامر حسني كيبارك لهالة مديرة الأعمال ديالو، وبسمة بوسيل كتبارطاجيه وكتكتب حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا هالة. كما أن بسمة كانت دارت تعليق commentaire في هاد ال post اللي حط تامر حسني اللي كيبارك فيه الهالة، ولكن مسحو وما خلاهش. فكما كتشوفوا معايا هنا ردات الفعل ديال الناس كيكومونطيو ليه وكيقولوا ليه علاش مسحتي ال commentaire اللي درت بسمة بوسيل، وال commentaire كان فيه حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا هالة. بسمة ماشي اول مرة كتهاجم هاد هالة، فهاد الشيء منذ فترة طويلة. فكما كتشوفوا معايا عاوتاني في هاد الصورة، هاد الصورة قديمة من عام هادي في ماي 2022. فبسمة كتقول فيها نفسي ربنا ياخد لي من إنسانة عاملة نفسها ملاك في حياتنا، بس للأسف شيطان، أكلت ما بينا عيش ملح، بس للأسف أذتني ومش قادرة أسامحها، دعولي ربنا يجيب لي حقي منها وحسبي الله ونعم الوكيل فيك يا هالة. يعني هاد الشيء قديم بزاف وماشي أول مرة. فهاد الشيء كيبين أن هاد السيدة كتحفر ليهم من شحال هادي وما مشات حتى فرقاتهم، وتامر ما راعاش لهاد العشرة وكان حاضر في حفل الزفاف ديالها. هادشي اللي قلق بسمة. اما السبب ديال كره بسمة لهاد هالة هو ان بسببها باش تامر تفارق مع بسمة بوسيل، لان تامر حسني عرفاتو هاد السيدة بيارا. يارا كيقولوا عليها شي وحدين بلي هي الزوجة الثانية ديالو، وشي وحدين كيقولوا بلي راه غير مصاحب معاها، ولكن هي السبب باش تفارق مع بسمة. يعني السبب هو الخيانة. فهاد المديرة الاعمال ديالو كانت ديما كتفاعل في البوستات والتدوينات اللي كانوا كيتفاعلوا فيهم les fans ديال تامر حسني اللي ما كيحملوش الزوجة ديالو السابقة بسمه بوسيل. وكما كتشوفوا هنا معايا الصديقة ديال بسمه بوسيل كتحط واحد story مباشرة بعد بسمه وكتكتب فيه هلا حبيبتي انا جيت نفكرك في حالك يا كبيرة المنافقين. فهنا كنشوفوا بسمه وصاحبتها وهاله اللي دايرة الحجاب، شوفوا كي كانت قبل. هاله دابا حيدات الحجاب ودارت بزاف د العمليات تجميل وتبدلات كليا كما كتشوفوا معايا في الصورة هاكي ولات. وسمير ما كانش في العرس ديال هاله بوحدو، فكان مع صاحبته جديدة اللي عرفتهم هاله اللي هي يارا، وهذا الشيء اللي زاد ضر بسمه بوسيل. فهي حسات بالشمته، ف 12 عام ديال الزواج ماشي سهلة، وخصوصا الا كان السبب ديال الانفصال هو الخيانة.